جيتكم اليوم بحل 5 مليون. طبعا في كتير ناس صعب عليها تلاقي كروت، فعشان سهولة توجد الكروت فراح انا اصور فيديو. طبعا الكل بيعرف صار الطريقة، بتدخل لهون، راح ننزل على اول خانة اللي هي هون، بتلاقي الكرت الاول. الكرت الاول موجود هون، هذا هو ما يكون شايفين. بنرقي اول ترقاي، بنروح على الخانة الثانية اللي هي هون، اللي هي هون، هي تاني ترقاي. والكرت الثالث اللي في كتير ناس ما راح تلاقيه، واللي هو موجود هون. يعني بتدخل اول شي لهون، بعدين على النص لهون، افتح الكرت بتلاقيه. هذا كرت جديد نزل، ترقيته 5 مليون. هيك تكون اخذت 5 مليون، ومبروك عليك. لا تنسونا متابعة الصفحة ومشاركة الفيديو والتعليق وال like والصلاة على النبي أهم شيء. دمتم بخير.